السلام عليكم. اليوم جينا عندنا مشكل بغينا نوريوه لكم وغادي تشوفوه وغادي نهضروا عليه وغادي نشوفوا الحل لهذا المشكل هذا. اول هام بعدا ما كاينش شي واحد فوق الارض كاين عنده هذا المشكل هذا. انت اخويا باغي تبدا واحد الحاجة ولا باغي تصايب واحد الحاجه، ما كندويش انا غير في الفيديوهات بانك باغي دير فيديو ولا شي لعيبة، قد يكون projet ديالك واحد الحلم في دماغك باغي تحطه، ولكن ما عندكش espace ديالك. وهذا مشكل ديال 90% ولا 99% ديال الناس فوق الارض. الا خويا الا كنتي انت عندك واحد العائلة موفرين لك كل شيء، عندك بيت ديالك ولا appartement ديالك ولا شوف العالم الله شنو كاين. لذلك هذا الفيديو هذا جيت بغيت نهضر مع خوتي وخواتاتي الدراري والدريات، حيت هذا المشكل هذا قد يكون عند الدريات ودراري كلشي. حنا كنعانيو من هذا المشكل هذا. par exemple انا دابا ما لقيتش عندي، ما عنديش espace في الدار بانني باش غندير فيديو وكذا، حيت درت فيديو حدايا الدار انا بغي نهضر spontané مزيان، لذلك جيت للطوموبيل. هذا هو المشكل الاول. ولكن ما تشوفش ديما، ما عمرك تشوف هذاك الجزء الخاوي في الكاس، ديما شوف الجزء العامر وشوف بانك انت تقدر دير اي حاجة. لذلك هزيت matériel ي كلشي وجيت للطوموبيل وغادي نقضي هذا الفيديو، حيت انا décidé ت اليوم بان داك الفيديو خاصو يدار والفيديو خاصو يتحط اليوم ان شاء الله الا بغى الله. هذه غتكون واحد النقطة فاصلة ما بين هذاك الشيء اللي انا كنت باغي نديرو وما قديتش نديرو، ما بين بانني انا غادي نديرو ان شاء الله وغادي نوصل ليه معاكم وانتم معايا، يدينا في ايدين بعضياتنا وغادي نديرو. donc خاصك غير تنوض دير السبب، حيت الله سبحانه قالك دير السبب والكمال على الله. عندي ال matériel عندي كل، ولكن الا ما كانتش عندك هذيك الارادة بانك تنوض دير واحد الحاجة، راه واخا تكون عندك انت هو مول الشركة ديال سوني ولا ديال كانون ولا نيكون ولا، راه ما غدير والو. هذا هو ال point اللي باغي نوصل له. خاصك انت تتحرك. كاينين الناس اللي ما عندهم لا كاميرا لا والو، عنده غير تليفون، ولكن عنده افكار وعنده الارادة وعنده السنطيحه، كلشي على السنطيحه، غادي ينوض يدير واحد الحاجة، واخا يكون ما عندوش بيت ديالو ولا شحال من حاجة، ولكن غينوض يدير واحد اللعيبة. لذلك الفكرة اللي بغيت نوصل لكم بان بدا، ما تسناش اخوتي يكون عندك بيت، وما تسناش تكون عندك واحد l'espace اللي هو ديالك ولا كذا. créer انت espace ديالك، créer. هو دابا انايا خدمت بهذاك الشيء اللي عندي، هذاك الشيء اللي عندي خدمت به. لقيت بان الطوموبيل ديال الوالد كاينه، هبطت جبت معايا ال matériel كلشي حطيته، غندير فيديو وغادي نلوحو. donc حيت انا قررت، ولا هذاك الداخل ديالي قرر بانه غادي يبدا من اليوم. الحاجة الثانية اللي بغا نهضر عليها هي الافكار. كاين اللي كيقول انا ما عنديش افكار ملي غنجبدهم. لا، ديما لعب على واحد الحاجة، كل مشكل خاصو حل. وشوف انت داك المشكل وشوف نتايا البراعه ديالك، ولا انت شنو الحاجة اللي كديرها وكتكون مرتاح. بحال دابا انا عطيني كاميرا خويا وخليني اخويا النهار كله بلا ماكله بلا شراب بلا حتى شي حاجة، وغتلقاني enjoy اخويا وفرحان. علاش؟ حيت كندير ديك الحاجة اللي انا باغيها. في واحد البلاصة اخرى كاين اللي غتعطيه كاميرا وغتعطيه هادشي وتقول ليه صور وكذا، غتجيه شي حاجة اللي عبيطه. علاش؟ حيت ما كيبغيهاش، فهمتيني؟ donc كل واحد شوف نتايا اشنو الحاجة اللي كديرها وكتعجبك. قد يجيكم هذا الفيديو هذا عابط اللي انا كندير فيه، ولكن واحد الناس اخرين غادي يفهموا المحتوى ديالو، غيفهموه فين غادي، وغادي ياخذوا منه واحد المعرفة ولا ياخذوا منه واحد المعلومة. انا كندوي مع دوك الناس اللي عندهم مشكل بحالي. انت اخويا عندك بيتك، عندك l'espace ديالك، ما لاقيش مشكل، ما كنهضرش معاك اخويا. انا كنهضر مع الناس اللي عندهم مشكل. باغي تبدا اخويا من اليوم ولا البارح ولا العام اللي فات ولا السنين اللي فاتت وما قديتيش حيت ما عندكش السنطيحه، هاد الفيديو ده غتفرج فيه غتبدا معايا اخويا. وبغيتكم في les commentaires وداك الشيء تقولوا لنا شنو المشكل اللي عندك، شنو هو اخويا. ما لقيتيش بلاصة فين تصور، ما عندكش matériel، نقد نتحدوا مع بعضياتنا. انا عندي matériel انت ما عندكش، غنهزوا ال matériel ديالنا وغنمشيو وغادي نديروا واحد الحاجة غنعاونك بانك تبدا واحد اللعيبة. هذه ما غتلقاهاش اخويا حتى واحد ما يديرها معاك. كل واحد تيقول انا باغي نكري كاميرا، انا باغي ندير سير شري اخو كاميرتك، انا ما نعطيكش. انا اخويا نتعاون معاك ونبداو content بجوج، وشوف انت شنو اللي باغي ديرو ونعاونك فيه. الحاجة اللي انت ناقص فيها انا نكملها لك، الحاجة اللي انا ناقص فيها انت تكملها ليا، وهي غاده. هذه من جهة. باش نلخص لكم ما نطولش هذا الفيديو هذا بزاف، غادي نبدا واحد اللعيبة وغادي نسميها la chaîne ديالي ان شاء الله، ولا هاد l'étape الجاية كون انت. هي ساهله، هي كون انت. شوف انت اخويا فاش بارع وفاش زوين وديرو اخويا. انت يا عز عليك تغني، سير تغني اخويا. عزيز عليك تضرب la batterie، سير تضرب la batterie. عزيز عليك تضرب العود، سير تضرب العود، تعلم العود. عزيز عليك اخويا غير تخرج تجري، سير ديرها. عزيز عليك اخويا تخرج تصور، سير ديرها. واخا يكون عندك غير تليفون، واخا يكون عندك تليفون مطحطح واكل العصا، ولكن سير ديرها. دير الحاجة اللي كتبغي. donc انا غادي نبدا هاد الحاجة هادي اللي انا كنبغيها. كون انت، كون نتايا، وكونوا نتوما. وتكونوا معايا ونكونوا كنا مع بعضياتنا، وان شاء الله غنوصلوا. ما تخممش اصاحبي، لكل مشكل حل، اي مشكل عنده حل في الدنيا هذه. انا كنهضر مع دوك الناس اللي عندك اخويا واحد 1% ديال بانك باغي توصل لداكشي اللي انت باغي. انا معاك هنايا كنهضر معاكم، عارف هذا الفيديو ما غادي يشوفوا، غيشوفوا غير الناس القرابين ليا، خوتي، الناس اللي كنعرفهم. ولكن شاءت الاقدار وتعرف راه غتكون من المحظوظين عشيري باش تبدا معنا واحد l'étape اللي هي جديدة. اليوم ان شاء الله غيكون هذا الفيديو هذا في la chaîne ديالي اللي غتبدل سميتها، غتولي كن انت ان شاء الله، وغادي نبداو فيها شي حوايج اللي في شتى المجالات. ماشي غنقول لك خويا انا غادي نمشي غندير photographe ولا غنمشي غندير video maker ولا اي حاجة بغيتها خويا وجاتني على كانتي ومرتاح فيها غادي نديرها. وانت الا دخلتي وعجباتك مرحبا. واحد الحاجة اللي باغي، واحد الحاجة اللي خايبة كيديروها الناس، هي ما ديرش copier-coller. ماشي شي واحد حيت طلعت ليه la chaîne ديالو حيت داير بانه فوتوغراف غتمشي حتى ودير copier-coller ودير فوتوغراف. لا صاحبي، شوف انت يا خويا فاش باغي، فاش الهواس ديالك شنو اللي كترتاح فيه وسير ديرو. ولكن الاستمراريه، لوح اليوم لوح غدا، بعدو بعد بعدو. شوف الشهر ولا العام الاولاني حطو نتايا ماشي motivation، discipline، بانني انا باغي نوصل لهذيك الحاجه. حيت ال motivation حدا واحد كتكون بحال واحد الشعلة وكتطفى، ولكن ال discipline ما كيطفاش، ال discipline كيمشي معاك. هذا ما كان العشران، ما تنساوناش من واحد like و commentaire، ونكونوا ان شاء الله في البداية ديال هذا المشروع هذا اللي غادي يكون ديالنا حنا كنا. السلام عليكم.